كيفكم حبايبي؟ شو اخباركم؟ رمضان كريم، ينعاد علينا وعليكم بالخير والصحة يا رب. اليوم بدي اعملكم اكلة خفيفة وطيبة، هي تشبه حلا لبنان بس غير طعمة تقريبا، ولا تواخذوني على التقصير. بتعرفوا الدنيا رمضان تعب وهيك، فما بقى نزلت كتير وصفات، بس اليوم رح نزلكم هاي الوصفة. هلا بدي 5 كاسات أو 6 كاسات حليب، تمام؟ وبدي عليهم كاسة سميد ناعم، وبدي 3/4 كاسة سكر، وبدي ظرف فانيليا. تمام، كله هذا على البارد. حطيت معلقتين وهي الثالثة. طبعا عندي فلتانة وحدة من المشبك، شايفينها؟ شو ماما شو هيدي؟ هلا بدنا نتم نحركهم. طمنوني كيف رمضان معكم؟ ان شاء الله ما عم تتعبوا بالصيام. بنتي هايدي كتير صايرة عسرة، كتير عم تعذبني. شو هايدي؟ شو يا روحة؟ يقبرني عيونك. هاي عندي البيركس بدي ينزل عليه بجوز هند. يعني بس يجي على بالكم أكلة حلو ب10 دقايق بتصير معكم هي الأكلة، بس بدنا نستناها شوي بالبراد بما اعتبره لنحسن ناكلها. هلا هيك حنتم نحرك ليتقل معي القوام يغلي. يلا شوف، شايفين تقل القوام معي وبلشت تغلي. هلا رح اغير دقيقتين وشيلها. نزل الخليط واسكبه. يلا رح كمل سكر. ونرجع نعيد حركة جوز الهند. كمان رح زين ورجع للنهاية حبايبي. طبعا انتو الزينة اختيارية، بتحبوا تزينوها فستق حلبي، بتحبوا تخلوها جوز هند لحالها، يعني هي شغلة بترجع أذواق. أنا هيك حبيت أقدم لكم إياها. طبعا ما خلصنا، بس لتبرد وحطها بالبراد وفرجيكم إياها وقتنا ندوقها. شايفين ما أحلاها؟ هيك صارت أكلتنا جاهزة بس ب10 دقايق، بس هلا بنستناها بقالها تبرد. شوفكن نطلع قطعة ونشوف. شايفين ما أحلاها؟ وهي رح دوقها معكم وأعطيكم رأيي فيها. بصراحة أنا أول مرة بجربها يعني. والله الطعمة مليون. مو ماما؟ تعي ندوق هايدي. طبعا هون مثل ما شايفين بنتي بلشت تلعب بالكاميرا، طبعا أنا عم طعميها وهي عم تلعب بشاشة الموبايل. وهيك تكون خلصت وصفتي معكم لليوم. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات. بحبكم كتير كتير.